ضمن عجقة هالأحداث الشائعة اللي عم تصير، ضمن الأخبار العاجلة والهاشتاجات والترندات، ضمن الدعم للقضايا الغير مهمة تجاهل أهم القضايا، ضمن عجقة هالمجتمعات المنكوبة نفسياً واجتماعياً وفكرياً ومادياً، في أصوات من الداخل عم تصرخ، ما حدا حاسس فيها ولا حدا عم يسمعها، ما حدا جرب يدعمها أو يساعدها أو يتبنى قضيتها، كل شخص عم يزايد على وجع الثاني، عم نتسابق من وجعه أكبر، لأن ما حدا عم يلاقي حل لأوجاعه. الأوجاع كبيرة والقصص كتيرة، ونحن بدورنا من خلال حكم القلب بحثنا عن هالأصوات لنسمعها ونساعدها ونحاول ندعم قضيتها. وبحلقة اليوم بدنا نسلط الضوء على قصص أصحابها كانوا ضحايا تحرش جنسي من قبل أهلهم وأقرب الناس لهم. نحن عم نحكي عن أشخاص للأسف ما بيملكوا الجرأة إنهم يحكوا، والمصيبة الأكبر مين بده يصدقهم؟ هذا الشيء اللي رح نشوفه بحلقة اليوم. كونوا معنا. أي شخص بهالدنيا بحاجة سند، بحاجة مكان آمن يتربى ويكبر فيه، مكان يكون في حواليه أهله وأخواته، الناس يلي بيوثق فيهم واللي مستحيل يأذوه بيوم من الأيام. كلنا بنعرف هذا الشيء، ولكن للأسف مو بكل البيوت عم يكون هذا الشيء موجود. خليني بلش بأول قصة لليوم، قصة صبية صغيرة بالعمر. خلونا نشوف شو كانت عم تقول. أنا بنت قصتي بلشت من لما بلشت أوعى على هالدنيا، وللأسف اكتشفت إنه عندي أب وسخ كتير. أب كان يتحرش فيني جنسياً من لما كنت صغيرة، وماما كانت توثق ببابا كتير وكانت تقول مستحيل يعمل هيك شيء. هذا الشيء اكتشفته لما صار عمري 14 سنة، وقررت اني روح واحكي لماما كل شيء عمله بابا معي. بس ماما حطت اللوم علي وحكت لي كلام كتير بجراح، وما حكت مع بابا شيء وكأنه ما عامل شيء ابدا. عماتي لما عرفوا بالقصة قرروا انه نحن ننتقل ونغير بيتنا خوفا من الفضيحة. كانوا خايفين مني اني اخبر الشرطة بكل شيء صار معي. الفكرة انه ماما بتكرهني كتير، حاولت اني راضية ولكن هي دائما بتسمعني كلام بيجرح. من وقتها قررت اعتمد على حالي وما اوثق لا باهلي ولا باي حدا. بالاضافة لشيء تاني صار معي، هو انه لما كنت صغيرة اختي تزوجت وزوجها طلع نسوانجي كتير، وكان دائما يطلع فيني تطليعات غريبة، ولكن انا كنت اقول عادي مثل اخي. لحد ما اجت فترة وسكنوا ببيتنا 3 شهور وصار يتحرش فيني، وانا كتير تضايقت وانقهرت انه اصعب شيء الخيانة، وخاصة انه انا اختها. كرهته كتير وصرت شوفه مثله مثل الوحش، لحد ما بيوم حاول يلمسني، وأنا رحت وحكيت لأختي كل شيء، وحكت لي إنه مو بقصده. أنا ما كنت حابة أقهرها، بس أنا نار عم تاكلني، ما بعرف كيف قادرة تكمل حياتها معه. أنا هلأ إنسانة متزوجة وما عم أحسن أعيش حياة طبيعية، والفكرة في تفاصيل أنا ما ذكرتها، وشايلة هموم كبيرة مع إنه بعدني صغيرة. يا رب ما أكون غلطت بشيء، بس كل شيء صار معي مو بإيدي. بدي بس تقولوا لي من حديثي شفتوا إني غلطانة شيء؟ آسفة إني طولت، بس يا ريت تفهموني وتقدروا ظروفي. كلنا بنعرف إنه العم بمثابة الأب، لازم نسمع كلامه ونصايحه لأنه إنسان من لحمنا ودمنا، لازم نحترمه ونقدره، وهو بدوره لازم يخاف علينا ويحمينا. هذا الشيء اللي كلنا بنعرفه، لكن بأحد البيوت انكسرت هي القاعدة. في صبية حبت تحكي لنا قصتها عن هذا الموضوع. أنا بنت عمري 16 سنة، بلشت قصتي لما إجا عمي وسكن عندنا بالبيت. بعد فترة صار من أهل البيت، كانت تصدف إنه نضل لحالنا أنا وعمي، لكن عمي كان يتحول لشخص تاني تماما، كان يعمل حركات غريبة ويطلب مني أعمل له أشياء ما كان يستوعبها مخي أبدا. كتير كنت خاف، وهو ضل على هالحالة فترة كتير طويلة. كنت ضل أبكي طول الليل وما أعرف شو بدي أعمل، لحد ما إجا يوم وتشجعت وخبرت ماما بكل شي، لكن للأسف ما صدقتني أبداً، وقالت لي إنه عمي شخص متدين وملتزم وما بيقطع فرض ومستحيل يعمل هيك شيء. وقالت لي إنه إذا برجع بفتح الموضوع بدها تقص لي لساني. وأكيد أنا خفت أحكي لبابا الموضوع، واللي صار إني دخلت بحالة اكتئاب وما عاد ركزت بدروسي أبداً، رغم إني كتير كنت شاطرة بدراستي. الشيء اللي صار معي خلاني أكون مهمومة ومخنوقة كتير لحد ما يئست، وقررت أقبل بأول عريس بيجيني من دون ما أفكر. تزوجت على عمياني بس لحتى أخلص من عمي. زعلانة كتير إني ما قدرت كمل دراستي، وبزعل من أمي، وبزعل إني ما بقدر أحكي لحدا الشيء البشع اللي صار معي. بتمنى منكم إنكم تساعدوني وتنصحوني وكيف ممكن إني أتجاوز هالقصة.
أصعب شيء إنك تتعرض لمشكلة تأذيك نفسياً وجسدياً، وتحس حالك عاجز إنك تلاقي حل قدام هالمشكلة، وما تلاقي أي دعم أو سند من أي شخص، وخاصة أقرب الناس منك. حنحكي اليوم عن صبية حبت تشاركنا قصتها، وافتتحت القصة بما يلي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بعرف قديش لازمني حتى أكتب قصتي، بس رح حاول أختصرها وأحكي لكم شو صار معي، لأني عن جد بحاجة إني فضفض أكثر ما بتتخيلوا. أول شيء أنا عمري 21 سنة. بطفولتي تعرضت لتحرش من قبل شخص بالعيلة، كان قريب مني كتير وكنت حبه أكثر من أي حدا، وهون بلش عندي الاكتئاب. وبعدها بلشت المشاكل الكبيرة بين ماما وبابا، مشاكل لا تحتمل ووصلت بيناتهم للطلاق. ما بدي أشرح كتير، بس إنه هون بلشت محاولاتي للانتحار. وماما شخص لا يطاق أبداً، ما عنده أسلوب بالكلام أبداً، متسرعة، وبابا مثله بيتعصبوا بسرعة. ما كان عندي حدا أحكي له أو أشكي له همي، ما عندي إخوة جنبي، عندي أخوتين بعاد عني كتير. ما بنحكي غير بالصدف. وبحب أحكي لكم إنه أنا هلأ مصابة بالسرطان، ومعي مشاكل مزمنة بجسمي بسببه. ونوع السرطان يلي عندي كتير خطير، وما بيتعالج بعمليات، لأني ممكن موت بالعملية. هاد كله جزء من قصتي، بتمنى تنصحوني، لأني حالياً عم مر بفترة اكتئاب حاد، وأنا عايش جسد بلا روح بلا ولا شيء، وأنا ما عشت حياتي أبداً، وعم حس إني انظلمت كتير بدون سبب. بدي حل، بدي شيء ينسيني اللي صار معي. ساعدوني. القصص اللي حكيناها اليوم هي قصص صعب الواحد يتخيلها، لكن للأسف القصص عم بتصير وما حدا عم يملك الجرأة حتى يحكي للناس، لأنه فعلا مو الكل حيصدق، لكن نحن بنصدق. وأي شخص سبق وتعرض لهيك مشاكل يا ريت يخبرنا حتى نساعده وندعمه، ويا ريت تعطونا رأيكم ودعمكم لحلقة اليوم. القصص ما انتهت أبدا، بالعكس القصص بلشت من هون. تابعونا بالحلقة الجاية لنسمع سوا الحلول المناسبة لأصحاب هي المشكلة، ونساعدهم ليقدروا يتخطوا هي المشكلة بإذن الله تعالى. نتمنى منكم الإعجاب ومشاركة الحلقة لتوصل لأكبر عدد من الناس. كان معكم أحمد دريبي، صفاء حبي، حكم القلب.